الشعير بتاع وصلت شعير الناس الاولى الصوات الكبرى. طالع يجري ده رايح فين والله؟ طب يجري وخلاص يعمل ايه غلبان؟ يطلب عفاها يا ابني، احنا هنا اللي حابب يطلع ياخد ياخد كل الشرق يا رب، ياخد كل الشرق فلوسه على الفلوس يا حاجة. بص بص الشعير بتاع بص الشعير الناس الأولى الصوات الكبرى. طالع يجري ده رايح فين والله؟ طب يجري وخلاص يعمل ايه غلبان؟ يطلب عفاها يا ابني، احنا هنا اللي حابب يطلع ياخد فلوسه على الفلوس يا حاجة.